وطن عايش. نصي صوتك، نصي صوتك لحد يسمع. بعدين هيك انتي فرحانة؟ هذا اللي قتل ابوك. اهلا بيك وطن، جيت بوقتك، الحمد لله على السلامة. بعد خليني اقول لك شغلة، طلعي وطن من راسك، ديري بالك تمسين شعرة منه. وطن كان حبيب اختي ياسمين. المشكلة انه انا ماكو براسي غير وطن، راح اخليه يدفع الثمن كل اللي سواه بابويا. على فكرة اللي صار بأبوك يستاهله، لأنه هو اللي دفع ثمن أعماله وثمن جرايمه. وأي واحد شريف مثل وطن كان راح يسوي هيك. أنا حتى الشريف راح أخليه يدفع ثمن أعماله، وأنا ما راح أخليك، صدقيني هالمرة أنا ما راح أخليك. أنا ما راح أخليك، صدقيني أنا ما راح أخليك، وإحساس هواي راح تهميني إذا خليتيني أو ما خليتيني، إيش كنت خايفة منك. يا خبر بفلوس، باكر ببلاش.